ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى، فكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود وملأ الوجود بجوده عدلا. حملته أمه آمنة رضي الله عنها، فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا، ووضعته صلى الله عليه وسلم مختونا مكحولا في خلع الوقار والمهابة يجلا. وولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بوجه ما يرى أحسن منه ولا أحلى، بنور كالشمس بل هو أضوى وأجلى، وثغر فاق درا ولؤلها بل هو أعلى وأغلى، وأسرى به ليلة الإسراء وتملى، وجعل دينه على الدوام مستعليا لا مستعلا، وذكره على ممل الأيام يكرر ويتلى. أشرقت لمولده الحنادص شرقا وغربا وبعرا وسهلا، وخرت لمولده الأصنام من نعل المجالس خضوعا وذلا، وارتجس إيوان كسرى وهو جالس فعدم القوم نطقا وعقلا، وخمدت نار فارس وتبدد ملكهم جمعا وشملا، وزخرفت الجنان ليلة مولده واطلع الحق وتجلى، ونادت الكائنات من جميع الجهات أهلا وسهلا ثم أهلا وسهلا. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات، بشكر ربيع قد بدا نور كل علا، فيا حبذا بدر بذاك الحمى يجلى، أنارت به الأكوان شرقا ومغربا، وأهل السماء قالوا لكم مرحبا أهلا، وألبس ثوب النور عزا ورفعتي، فما مثلكم في خيعة الحسن يستجلى، ولن رآه البدر حرلي حسنك، ما شاهد منه بهجة تسلب العقل، وأطفئ نور الشمس من نور وجهك، فلله ما أبهى ولله ما أحلى، يا مولد المختار جدت شوقنا إلى خير مبعوث جليل حمى الفضل، وسعدا مقيما بافتخار بمولدي، لك خبر عن حسنك أبدا يطلى، سألنا إلهك العرش يرحمنا بك، ويغفر لنا ذنبا ويجمع به الشملا، عليك صلاة الله ما هبت الصبا، وما سار أحد بنياقي إلى المعلى، صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات، صلوا على النبي اللهم صل وسلم وبارك
وبارك عليه